السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصف يفوق الخيال لسعة الجنة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا وأسوتنا وقدوتنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. في الحديث الذي رواه الإمام مسلم عن المغيرة ابن شعبة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سأل موسى عليه السلام ربه عز وجل: ما أدنى أهل الجنة منزلة؟ فقال جل وعلا: هو رجل يجيء بعدما أدخل أهل الجنة الجنة فيقال له: ادخل الجنة. فيقول: كيف أدخل يا رب وقد نزل الناس منازلهم وأخذوا أخذاتهم؟ يعني بيخيل إليه إن الجنة خلاص اتملت وما فيهاش أي مكان فاضي. فيقول له جل وعلا: أترضى أن أعطيك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا؟ يعني تحب أديك في الجنة قد ملك ملك من ملوك الدنيا؟ فيقول: رضيت يا رب. فيقول له جل وعلا: لك ذلك ومثله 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 ومثله. في المرة الخامسة قال له: رضيت يا رب. فقال جل وعلا: لك ذلك وعشرة أمثاله ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. فيقول: رضيت يا رب. يعني كأن المولى عز وجل يقول لأدنى أهل الجنة منزلة، بيقول له: هديك قد ملك ملك من ملوك الدنيا 50 مرة. وطبعا حضراتكم عارفين ان الملوك في الدنيا في العصور القديمة كان الواحد فيهم بيحكم ربع الكرة الأرضية أو نصف الكرة الأرضية. تخيلوا حضراتكم المساحة دي في الجنة 50 مرة كمان. وقد قال صلى الله عليه وسلم كما عند البخاري: لموضع صوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها. فلذلك سيدنا موسى عليه السلام قال: رب هذا أدناهم فما أعلاهم. إذا كان ده أدناهم هياخد في الجنة قد ملك ملك من ملوك الدنيا في الجنة، هياخدها 50 مرة. يعني فأعلاهم هياخد إيه؟ قال: رب فأعلاهم منزلة. قال جل وعلا: أولئك الذين أردت غرست كرامتهم بيدي وختمت عليها فلم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر. الله أكبر. وفي رواية أخرى أن المولى عز وجل يقول لأدنى أهل الجنة: أترضى أن أعطيك الدنيا وعشرة أمثالها؟ فيقول: يا رب أتستهزئ بي يا ربي وأنت رب العالمين؟ فيقول جل وعلا: عبدي إني لا أستهزئ بك ولكني على ما أشاء قادر. الكلام ده كله على إيه يا حبايبي؟ على أدنى أهل الجنة منزلة. أقل واحد ليه ملك في الجنة هيبقى ملكه في الجنة قد ملك ملك من ملوك الدنيا 50 مرة. هيكون عنده قد الدنيا وعشرة أمثالها، يعني 11 مرة قد الدنيا بفضل الله سبحانه وتعالى. بل إن الجنة من سعتها يخلق الله لها خلقا من أجل أن يسكنوا في الجنة، كما ورد في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال جهنم يلقى فيها فتقول: هل من مزيد هل من مزيد، حتى يضع رب العزة فيها قدمه فينزوي بعضها إلى بعض فتقول: قط قط، يعني قد امتلأت بعزتك وكرمك. قال صلى الله عليه وسلم: ولا يزال في الجنة فضل، يعني أماكن فاضية كتيرة جدا، ولا يزال في الجنة فضل حتى ينشئ الله لها خلقا فيسكنهم فضل الجنة. الله أكبر، ما شاء الله. وعن أبي هريرة رضي الله عنه وارضاه في أثر موقوف على أبي هريرة أنه قال: إن أدنى أهل الجنة منزلة وليس فيهم دني من يغدو عليه في كل يوم ويروح 15,000 خادم. 15,000 خادم كل يوم يعد عليه، ليس منهم خادم إلا ومعه طرفة ليست مع صاحبه. يعني كل واحد فيهم معاه هدية بيقدمها لهذا الرجل اللي هو من أدنى أهل الجنة. الهدية اللي مع الخادم ده غير الهدية اللي مع الخادم الثاني، غير الثالث، غير الرابع. 15,000 خادم يعدوا عليه كل يوم، كل واحد معه هدية لأدنى أهل الجنة. فما ظنكم بأعلى أهل الجنة؟ إذا فالجنة، مساحة الجنة لا تخطر على قلب بشر. حتى قال الإمام ابن القيم رحمه الله رحمة واسعة: إن الرجل من أهل الجنة لا
فيمشي في ملكه في الجنة 2000 عام لا يقطعها، يعني ما يوصلش لآخرها بفضل الله سبحانه وتعالى. ملك عظيم جدا. فتخيلوا حضراتكم لو أن مليارات البشر دخلوا الجنة، أقل واحد فيهم يمشي في الملك بتاعه 2000 سنة. تخيلوا حضراتكم، واللي أعلى منه هيكون أكتر من كده، واللي أعلى هيكون أكتر. فما هي مساحة الجنة وكيف يكون سعة الجنة؟ شيء والله لا يخطر على قلب بشر. فما علينا إلا أن نجتهد في طاعة الله، وأن نعلم ابتداء أننا لن ندخل الجنة إلا برحمة الله، كما قال صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين في البخاري ومسلم: لن يدخل أحدا منكم الجنة عمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمته. الله أكبر. مع أنه مين؟ سيد ولد آدم، سيد الأولين والآخرين، أمير الأنبياء صلى الله عليه وآله وسلم، وهو الذي قال عن نفسه كما في البخاري ومسلم: أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فقر. يقول هذا تواضعا منه صلى الله عليه وآله وسلم. فتخيلوا بقى كم تكون سعة الجنة يوم القيامة، وكيف يكون ملك الإنسان في الجنة. فالإنسان إزاي يكون عاقل ويضحي بالجنة التي عرضها السماوات والأرض من أجل شهوة ساعة، من أجل أي شيء يغضب ربنا سبحانه وتعالى يستمتع به العبد لحظات ويفقد جنة عرضها السماوات والأرض. فالعاقل هو الذي يدبر أمره، وهو الذي يفكر دائما: كيف بي أن أصل إلى جنة الرحمن، وقبل ذلك كيف بي أن أصل إلى محبة المولى عز وجل ورضوان الله عز وجل. فرضوان المولى عز وجل أعظم من كل نعيم الجنة، ومحبة الله أعظم من كل نعيم الجنة، والفوز بلذة النظر إلى وجه الله سبحانه وتعالى أعظم من كل نعيم الجنة. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. فالحسنى هي الجنة، والزيادة هي لذة النظر إلى وجه رب الجنة سبحانه وتعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. فما علينا إلا أن نجتهد، وأن نعلم أننا لن ندخل الجنة إلا برحمة الله، ومع ذلك فعلينا أن نأخذ بالأسباب بفضل الله سبحانه وتعالى، وأن نجتهد من أجل أن نفوز بتلك الجنة التي قال عنها جل وعلا كما في الصحيحين: أعددت لعبادي الصالحين في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. سننسى كل شقاء وبلاء شفناه في الدنيا مع أول غمسة في الجنة، كما ورد عند مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة، فيغمس غمسة واحدة في الجنة، غمسة يعني لا تستغرق ثواني، ثم يسأله الله عز وجل: عبدي هل رأيت بؤسا قط؟ هل مرت بك شدة قط؟ فيقول: لا والله يا ربي ما رأيت بؤسا قط، وما مرت بي شدة قط. جمعني الله وإياكم مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم في الفردوس الأعلى. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.